بسم الله الرحمن الرحيم. علم رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الدعاء أعز أصحابه أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه ليقوله عند الصباح والمساء وعند المضجع، فلنحرص على حفظ هذا الدعاء. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قال: يا رسول الله، علمني شيئا أقوله إذا أصبحت وإذا أمسيت. قال: قل: اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. قال الترمذي: حديث حسن صحيح. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لحفظ أوقاتنا بذكره، وأن نحرص على مثل هذه الأدعية المباركة.